أنا حرامي. أعتقد ده المسمى الوظيفي المتعارف عليه لمهنتي السامية. ما هو أنا مش روبن هود اللي كان بيسرق الأغنياء عشان يدي للفقراء. لا، أنا بسرق الفقراء عشان أنا اللي أبقى غني. مش هبرر كتير وأقول الحياة اللي اضطرتني لكده والكلام الحمص ده كله. أنا حرامي، وبقول أنا حرامي وما بخجلش من مهنتي. على الأقل مش زي الفسدة والحرامية اللي لابسين البدل وقاعدين على كراسي وبيدعوا الشرف والمثالية. وكان عشقي الأول هو سرقة الشقق بالليل، متعة وإثارة وفرصة كبيرة إنك تلاقي حاجة عليها القيمة. أحسن ألف مرة من إنك تشد شنطة بنت في الشارع وتتمسك من الناس وتلاقي طوب الأرض بيجمل البنت على قفاك، وبعد علقة الموت تروح القسم عشان تاكل علقة أكبر. وحتى لو هربت بالشنطة هتلاقي فيها صباع روج وقلم رصاص مكسور وشوية جنيهات فضة، زي ما حصل آخر مرة. وقعدت في صالة بيت أحط روج وأنبال عن كل حاجة في حياتي، حتى روج كان طعمه وحش أوي ومن النوع الرخيص. في الليلة دي اتصل بيا صديقي حرامي برضه، وقال له انه وقع على شقة كويسة جدا ودخولها سهل. خدت منه العنوان ورحت عين المكان. كانت شقة في الدور التاني، سهل اوي تطلع على المواسير من المنور وتدخل من باب الحمام. والجميل ان الدور الاول ما كانش مسكون، يعني محدش هياخد باله من دخولك. وكمان سكان الشقة دي راجل عجوز ومراته وحفيدته، يعني لو حصل شيء ههرب بكل سهولة. وكمان سمعت ان ابنهم المسافر برا بيبعت كل اول شهر مبلغ 5000 جنيه، والنهاردة 29 في الشهر. حلو اوي الكلام ده كله، ناقص بس اخلع من صديقي ده عشان اكل المصلحة كلها لوحدي. وانا في التفكير ما عنديش يما يرحمين. قعدت يومين بالظبط براقب تحركات الراجل ومراته، وعرفت اجمع شوية معلومات محترمة. وليلة التنفيذ اتصلت بصاحبي الحرامي وبلغته ان ابنهم رجع من السفر ولازم نأجل لحد ما يخلص الاجازة، لان هيبقى خطر قوي ندخل والواد ده موجود. وصدقني واستفردت انا بالحكاية كلها. ان شاء الله اطلع بموبايل وشوية فلوس حلوين كده. مش عارفة انا بقدم المشاقة على ايه اصلا، ده انا هتشوف نار جهنم تقريبا. وعلى الساعة 12 بالليل وبعد ما الحركة هدت خالص دخلت العمارة بهدوء شديد. عمارة متهالكة من شارع جانبي ملهاش ولا حارس ولا بواب. دخلت منور العمارة ولقيت المواسير البلاستيك، طريقي الهدف الأكبر. طلعت عليها بكل هدوء لحد ما وصلت لشباك الحمام. كان شباك قديم وقفله بايظ، زقته جامد فاتفتح معايا. وحتى لو ما كانش انفتح كنت جاهز لكسر الإزاز بطريقة هادية جدا. حشرت جسمي في الفتحة الصغيرة وفي ثواني كنت في أرضية الحمام الضلمة. نورت كشافي وخرجت من الحمام بالراحة خالص. طلعت على الصالة وفضلت أطور فيها. تلفزيون، غلال الشاي، موبايل صغير جنب التلفزيون ما يعملش 50 جنيه. دخلت أول أوضة لقيتها أوضة طفلة صغيرة نايمة. دورت هنا وهنا مفيش أي حاجة. حسيت بإحباط كبير وأنا عمالة أدور. ما أنا لازم أطلع من المكان ده بأي حاجة. يبقى مفيش قدامي غير أوضة نوم الراجل ومراته. وفجأة لقيت حد مسكنه بقوة وصوته بيقول انت مين؟ ملحقتش استوعب لانه اتعلق في رقبتي جامد وفضل يزعق بأعلى صوت حرامي حرامي يا ناس حرامي. وقتها الكهربا مسكت في جسمي كله، لازم اهرب من المكان كله. في نفس اللحظة خرجت الست من الأوضة وولعت نور الصالة عشان تشوف جوزها متعلق برقبته وعمال يزعق. ورغم انها عجوزة بس صرخت ولا كأنها عندها 20 سنة. وفي لحظة حسيت بضربة عنيفة من الراجل على دماغي بحاجة ناشفة. وقتها كان لازم اتصرف بأي طريقة. مديت ايدي طلعت المطوة من جيبي وغرستها في دراع الراجل عشان يسيبني. مراته شافت الدم من هنا فتحت في الصريخ اكتر واكتر. جريت عليها عشان تمسك ايدي. الموقف كان موتر للأعصاب جدا، ما ينفعش اضيع نص لحظة. لقيت الدنيا بتضلم قدامي ومطوتي بتترفع وبتنزل على صدر الست تخلص عليها. في اللحظة دي جرى عليها جوزها وهو متعور، بس شهوة الدم خلتنا ننزل بالخنجر على رقبته. ووسط ذهولي وشدة أعصابي شفت البنت الصغيرة بتشوف الموقف ده وبتصرخ، ولقيت نفسي بقتلها هي كمان. كل ده حصل في أقل من 10 ثواني. 10 ثواني ولقيت نفسي واقف قدام 3 جثث. وقبل ما استوعب اللي أنا عملته
سمعت صوت خبط قوي على الباب الشقة. أعصابي كلها انهارت وجريت ناحية الحمام. في اللحظة دي سمعت صوت كسر باب الشقة. طلعت من الشباك واتعلقت في المواسير ونزلت للمنور، وفجأة سمعت صوت صياح بيقول اهو اهو في المنور. وبعد الكلمة حسيت بقنابل من نار بتنزل على جسمي. تقريبا كان في اكتر من 20 واحد بيضربوا فيا، صريخ ووجع ودم وكسر عظم. في النهاية لقيت نفسي في القسم متكلبش وجسمي كله متدغدغ حرفيا. الضابط خد اقوالي واللي طبعا كلها كانت حقيقية، لان من نظراته ما كنتش هقدر اقول كلمة غلط او حتى عصبه. فضلت مرمي في الحجز الانفرادي في القسم يومين وانا قاعد مصدوم، حاسس ان في كابوس وهصحى منه. استحالة يكون كل ده حصل لي فعلا. بعد يومين اترحلت النيابة واتحقق معايا، حكيت على كل اللي حصل بالتفصيل. وقتها وكيل النيابة بصلي وقال لي اقسم بالله لا هجيب لك اعدام، ولو فيها اكبر من الاعدام لا هجيب لك. في الوقت ده جيت اعلامية سخيفة تشتمني وتقول لي انت مش انسان، انت وحش بشري. كل ده وهي بتصورني. طبعا فكرت ان اقتلها بالمرة، ما انا كده كده هموت، بس كنت متكلبش ومش هعرف. عرفت وقتها ان القضية اتحولت لقضية رأي عام، وانه هيتحكم عليا في اقرب وقت ممكن عشان القضاء يهدي الرأي العام. وعدى يوم والتاني وعرفت ان بكرة هترحل على المحكمة عشان اخد حكم الاعدام. ليلتها قعدت في الزنزانة ابكي كتير قوي، مش مستوعب اللي حصل ده حصل امتى وازاي. انا استحالة اكون كنت قاصد كل ده، اكيد مش انا اللي قتلت الناس دي خالص. ورحت المحكمة وسط صياح وصراخ ناس ناحيتي. قدام المحكمة كنت حاسس ان الناس دي لو طالتنا هتقطعني حتت. ومن اول جلسة واللي كانت بتتصور اتحكم عليا بإحالة اوائل فضيلة المفتي. وقتها المحكمة كلها قامت وقعدوا يصرخوا من الفرح. الناس فرحانة في موتي، الناس فرحانة عشان حبل المشنقة يتلف حوالين رقبتي. لا لا مستحيل، اكيد كل ده وهم، ده مش حقيقي. بس لما دخلت الحجز في انتظار حكم الاعدام عرفت ان خلاص هموت هتعدم. وقعت في الزنزانة وانا بنادي على اي حد يلحقني. فضلت 3 ساعات اقول يا رب، بس كنت عارف ان استحالة ربنا ينجيني لان اسمه العدل وانا استحق اللي هيحصل فيه. بس لا لا استحالة اموت بالطريقة دي، استحالة. ولقيت نفسي بسجد في الارض للشيطان، لقيت نفسي بناجي الشيطان وبطلب منه النجاة. معرفش انا بعمل ايه، بس ما كانش ينفع استسلم للموت مهما كان. فضلت ساجد اكتر من ساعة وانا برد اسامي زعماء من الجن كنت قرأت عنها قبل كده. انا ممكن اعمل اي حاجة عشان حياتي مهما كان. في اللحظة دي حسيت بحرارة شديدة، جسمي كله سخن والدنيا ضارت بيا. وفجأة سمعت صوت زي الفحح بيقول عايزني اساعدك. جسمي كله اتنفض وحاولت اتحرك، بس سمعت صوته تاني بيقول اياك تقول من مكانك والا مش هتلحق تشوفني حتى. جسمي اتنفض من تاني واتكلمت بصوت مرعب ساعدني ساعدني ارجوك، لو ساعدتك هتبقى مجبر تنفذ كل حاجة اطلبها منك. ساعدني ساعدني ومستعد ابقى عبد عندك طول عمري. سمعت صوت ضحكة رهيبة رجت الزنزانة كلها، صوت هو بيقول انت فعلا هتبقى عبد، بعد 10 دقايق هتلاقي باب الزنزانة بيتفتح، اخرج منه وهتلاقي طريق خروجك من المكان كله سهل. حسيت بقلبي بيرجف من الإثارة، هو أنا فعلا هعرف أخرج من هنا؟ فضلت على وضعي يجي 10 دقايق وفي الآخر قمت من مكاني، فتحت باب الزنزانة لقيته اتفتح. كنت وقتها محجوز في سرايا النيابة لأن القضية مشهورة وحكم الإعدام هيتنفذ خلال يومين بس، يعني ملوش لزوم ترحيلي للسجن. المكان كان ضلمة كله. شفت الحارس قدامي ومديني ظهره كأنه قصد انه ما يشوفني. خرجت بسرعة من الممر وطلعت السلم، لقيت نفسي في قلب النيابة. خرجت بسرعة من شباك من الشبابيك ونطيت من على السور اللي بره ولقيت نفسي في الشارع. في اللحظة دي وقفت تاكسي وطلبت منه يوديني مكان معين. طبعا ما كانش ينفع ارجع لبيتي مهما حصل، ورحت على الأوضة بتاعتي اللي مأجرها
أخفي فيها مسروقاتي. كانت أوضة على سطوح عمارة قديمة، ووصلت الأوضة وأنا مش مصدق نفسي. فضلت أسبوع كامل مستخبي فيها ما بتحركش. عرفت إن خبر هروب اتسرب والدنيا اتقلبت على الحكومة، اللي اتهم القضاء بتهريبي لأن ما ترحلتش للسجن، واللي اتهم الداخلية واللي ما اهتمتش بكل ده. وقررت أفضل مكان لحد ما الناس تنسى شوية، وكان معايا اللي يكفيني عيش 6 شهور ويمكن أكتر. بس بعد أيام وفي ليلة باردة سمعت صوت حركة في الأوضة بتاعتي. حسيت بخوف شديد وصحيت من نومي. بصيت للضلمة لقيت عينين متوهجة وكأنها مولعة بالنار قدامي. شهقت شهقة واحد بيغرق وجسمي كله اتشل من الرعب. ومن وسط الضلمة سمعت صوت الفحيح بيقول: دلوقتي جه الوقت اللي هتنفذ فيه طلباتي. لقيت نفسي بهز راسي وانا جسمي كله بيرتعش، حتى طولت على نفسي من الرعب. لقيت الصوت بيتكلم ويقول: أكل لحم طفل من أقاربك وشرب بولك، التنفيذ خلال يوم كامل. واختفت العينين وقعدت مكاني مصدوم مش مستوعب اللي اتقال ده. وفي لحظة لقيت النار مسكت في السرير اللي انا نايم عليه. قمت اتنفضت من سريري وطفتها بالبطانية. فهمت ان كل ده تحذير لو ما نفذتش. تاني يوم كنت رايح ناحية بيت اختي. استنيت لما بنتها الصغيرة نزلت وناديت عليها. اول ما شافتني فرحت. طلبت منها تيجي معايا عشان هجيب لها حاجة بتحبها. وطبعا البنت مستحيل كانت هتشك في خالها. خدتها من الشقة ولقيت نفسي بقتلها. ازاي عملت كده معرفش. وازاي لقيت نفسي بقطع من لحمها وبطبخه وباكله، وكأني اتحولت لوحش آدمي ممكن يعمل اي حاجة وكل حاجة في الدنيا. بس الأصعب كان شرب البول. بس غصب عني شربت وحسيت بطعمه المقرف في زوري. ليلتها فضلت أصرخ من الوجع اللي مسك بطني. بس بالليل ظهرت العينين تاني، وكان الطلب الجديد هو أكل جزء من جسمي أنا. وتاني يوم كنت بقطع جزء من لحمي، وكنت وقتها حاسس بألم رهيب وانا بقطع في رجلي. بس كنت من جوايا عارف ان لازم انفذ والا هموت، وانا مش عايز اموت. ونمت ليلتها وبطني كانت بتتقطع من الوجع. وظهرت العينين من تاني وطلبت مني اكل لحمة نية واشرب لبن فاسد. وبعدها طلب مني اقتل طفل صغير. وبعدها طلب مني اقطع صباع من جسمي. كان كل ليلة بيطلب طلب أصعب من اللي قبله، لحد ما دخلت أدور على مسمى للي بيحصل لي ده. ووسط بحثي قرأت عن حاجة اسمها عبادة القرين. القرين يمكن حضوره إذا طلبت مساعدته يوما ما، ولكنك لو سمحت له بأن يساعدك فسوف تسقط في خانة العبد له. وقتها ستتمنى الموت، ستتحول حياتك إلى جحيم. سيطلب منك كل ليلة طلبا رهيبا، وستنفذ كل طلباته حتى تصل لطلب تعجيزي. وفي النهاية ستحترق بنيرانه. فلا تعبث مع القرين إطلاقا أو تطلب منه المساعدة. وعرفت إن وديت نفسي في كارثة، خاصة إنه طلب الليلة اللي بعدها إن أعمل حاجات وحشة مع شاب. وقتها بس عرفت إني هموت. يا ريتني كنت تبت لله يومها في الزنزانة واستسلمت للقصاص. يا ريتني ما استعنت بالشيطان. في الليلة اللي بعدها ما كنتش نفذت الطلب الأخير، لأني استحالة كنت هعرف أنفذه. ولو نفذته هيطلب تاني لحد ما أوصل للطلب اللي مستحيل أنفذه. فأنا كل اللي بعمله إني بأجل موتي، وأظن إن جه الوقت اللي أتعاقب فيه على كل اللي عملته. اتصلت بأختي ليلتها وحكيت ليها على كل حاجة بالتفصيل، حتى ان قتلت بنتها وكلت من لحمها. اختي وقتها انهارت، بس انا كان لازم احكي، كان لازم حكايتي توصل للناس عشان تتعظ. يمكن تكون دي الحسنة اللي هقف بيها قدام ربنا. وقتها قعدت بالليل في الأوضة مستني الموت. تم العثور على المجرم الهارب من الشرطة في غرفة فوق سطوح أحد البنايات المتهالكة. والعجيب انه قد وجد متفحما مع غرفته، وكأن نيران الجحيم قررت ان تأكل جسده كله. ولكن الأغرب ان وجهه ظل كما هو، ولم تطل منه النار شيئا. وكان وجهه يحمل علامات الرعب والفزع.
نهاية عادلة لمجرم قرر أن يخوض في طريق الشيطان، فكانت النهاية العادلة من إله عادل. الحكاية دي منشورة على موقع من المواقع في باب اسمه عبادة الشيطان، ويقال أن أخت القتيل هي اللي حكتها، والبعض بيقول أنه مجرد تأليف، وفي رأي بيقول أن عبادة القرين سهل جدا توصلك للي وصله الشخص ده، والعلم عند الله. لا تطلب المساعدة من القرين حتى ولو في خيالك، فهو يتربص بك دائما. وكانت دي نهاية حكايتنا النهاردة. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.